أبسدت بإنترنت أوشت إرتراغا بإرسات نمدبات ألنا ميديات كتاتل زلهم إرتراويان فتوتن كابزي كاب هاجر كندا أونتاريو مسارحتي كب زبالة سلامتا يبزحكم لومي اتا بغر ورحي تري كلتشحن عسران توديا نابلكاتيت آتينا اللو أبزلنا جزيه بزعبا أبز حلفو أوارح أبزي ألنا ميديا زرئزنا برستفال عليه معبالتاتن كومون كابتغاتاتل تزبس حنا زنبر رئيتو ويحتو حلف إلنا كن ملسوهم صنحنا زذكريو أبزلهم معلتي حيزي غريوة زلغو كابتي كبرات تغاتاتلتي اتهونا رئيتون اتقبرو استفالالي حتون كابزي تبقيسي حزر زبالي بزعبازي أبز حلفة أوان زنبريناي أقدستي رئيتوتاتن كقبرو زلوهم قدياتن بزهابكم نحبريتا كابو تبقيسي قلي ناشتو قديات كغرب مجمرتا كبلوز دلن تاير اتي كل جزء النغربو مدبات اتي نسخاتكم تهبوا ريتوتات ويتقربوا حتوتات لبواتات كل جزء بعتب النت نريو مخانا بزاقات امزي كقلت لكم دلي زغان يقول أبحاده يوتيوب تفنيو زنها عرستي من البات كنديت عزبت الله وبزي قدس اتريتهم أزيو أقداس سلزغانه أين سغرونينا يتكم أيتكم نادا يهون صرفي يهون لبوا يهون حتى يهون كل جزء نريون نملسلون إنا إذا ناي إن كان هوان أقداس النت كم زلوا وصل نردا أبز حلف أوان كلتا جزء بزعبا كواخاتكم زقربة ريتوتاتن حتوتاتن ملسي أقربنا خمس نبرنا ذكريو نلومها أبيتوب اتصدوا استفالاليو ريتوتات كاو بمبقاس اندغناون بإيميل زمسألنا بزح ملغتات ألو ات بإيميل زمسؤون بزح جزء يملسوا ليه بمسنجر بواتساب بفايبر كامل العالم كاب أفريقيا كاب إسيا كاب أوروبان كندان أمريكان كاب كالو كلناتنا عالم كاب أستراليان ما كلام مران كي طرفه بزح استفالاليو بواتسابن فايبرن بمسنجرن كم زمسألنا بزا أقات عمزي كقلت لكم إدلي مسؤول تحاجز غيت كأنتايو بأكل أبزي أنا زنبرلو كبابي ناي كيتشنر وترلون كومون كابزي نيشتي تنقاسقسي أب تورنتو أبز خدلو جزيه مسبوزحات دليتي فتحي كوفيلنا شاين ستن نعللن بزعوا استفلالي قدات ناي هاجرنا نزار ربينا اتقولوا كابخاتكم زمسألني فيدباك نعاي مورال هيبو سنكي أسنقو نقدمت كم زخيدن حيلي دليبه أصبقه كم زك ألسن زأكل سنكي تسنقون سلزلهم بحقي كبرات دك حزبي كما سجنكم إدلي عبي مسجانا نعهم نإرتراويان أحواتين أحاتين أبزي قدايزي من البات حجي كابتي زوزح ريتو زمسأني أبزي ناي كلتا معالتي بزعبا فولي ملأختي ناب جنرال فيليبوس ولد يوهانس أبز حلف كله جزء كابتي قدم حجي كحلفوت صنحكو خاب قنبوت كلتشان 10 شعات انكساب حجي اتزبزحي رئيتوتات زمسأني مخانو بزاقات عمزخ قلس دلي من البات كساب حجي أوشتي ناي حدا معالتن فرقان زخون أستات شومن تميتي زخون رئيتوتات بس يحكم زلو كقلت دلي
نزغا أين عقني نخول تريتوتات حلف إلى أبجز يزلني النار أخو ملسي زوهاب تغينو ملسخه والله عقد هالسلة زغني أب كمزي زعم السلام من البات إتي ذهبكم وريتو زيادة زي تابع نقدمي زدفق أزي عقد داسي سلة زغني زي نعيون حيله بنهم زلوا كمزي خقول صن حكيو أب قداي ناي فيليبوس ولد يوحنس زمسي حد ريتوتات الله قال كمزي أب زي سمع كادبري ممهلال زعينتو قال أقداسي ملأخت مخانو مسؤول تحيز خير كا من البات أبتي ناي يوتيوب ملأختي أبكندي بخومز الأخ بدبدبة فولي دبدبة غيركا بولكي انت زلأخ زحاشي مخانه زبريتو تازلهم سباتون ألو قالون بتليفون بغطتها بتليفون مس جنرال فيليبوس واللي يوحنس مزرب زحاشة مخانه زبلو ريتوتات ألو زغان يكون أبزن قدازين ملسي كهم تدعوينه تحده أبزي سمع كادبر ممهلال أيقونن قبل زخيل من هنياتو نفس وكف والكسب نفس وكف من قصاص أب بعزوني حرنت ننا يجزارو سو بلانن مدباتن حنصاصاتن كله سلزخيل علنا ميديا نيجزار زنا مدباتن حنصاصاتن أكايدان فلاي نايزي كلتشحن عسران حزنا يدلنا كمي غيرنا هنكيد كم زلنا انتاي قدامنا تات كنسرع كم زلنا اتي نسرح زلنا كله بسمعي زي كونه بمدب نسرح كم زلنا كقلص لكم ادلي كبرات إرتراويان مسكمزي تتحيزو انتايو دبدابة مصحف حده دبدابة صحيف كاس بخمي ايو خبصح من البات ببوست اوفيس بوكس ديها كسودو وي ناب إرترا بزمالالوسو سبات ديها كسودو قليل أيقونن مني تبدأ بحيزو خيد ندا جنرال فيليبوس زيا أب صحالي زيا أب جزء خيدكا ويا بيصحوت خيدكاس نزا تبدأ بزيا أب إيدو حبلي إلكا زوها بسب موها حراي الحيزو تبدأ بخبز حزغل سب إزي أب قمت بمتاو قليل كم زي كونه إزي قداي زي كقلص لكم دلي كالي بتليفون ون زبلو قال سبات نيرم بتليفون مركبو نعود رايد يكون سنتهم كالو زلو جنرالاتن كورنالاتن بتليفون مركبهم زبل حسابات الله زغون يكون حسابات صبو حسابي بتليفون مركب دبداب بمصحفون زصلا يكونن ግን ምስቲ ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ዘሎ ጸጥታው ሆነታት بتليفون غيركا نفسه كف تليفون ኣብ እዝን ካልኦት ናይ ሃገራዊ ድሕነት ስለዘሎ እቲ ዘረባውን ስለዝጥለፍ ንነፍስ ወከፍ بعد سلطان أب إرتراز اللو بدبدب وي بتليفون كتزارب أيقونن مس بيت السبكة مس عرفتها بزعبا بوليتيكا بزعبا قدي هاجر كتزاربون أشجاريو كل خاطكم تفولتوا قدايو كابزن أب إرترام مدولو أب استفر عليه ختماتات مس زلو بيت السبكم انت يلا حدش نجار كميل لو تعدي إلكم متزاربو وي كميل لو ما يالله دو إلكتريك يالله دو إلكم متزاربو الحزب الجزائري تيرورايز سلزغنه سلزفرها يغلوكم بقى دحان كينو حكي عليك صبوا علنا بجكازي قال ززارب سب يلا الجمس كمزي اب قمت بمقتاو اتي بميديا مفناو مصوعتا ازي اقداسنت كم زلو وسلنا امن بهم غيرنا ام حلالفنا علنا اتي مصوعتا كغصليو كمتي امتو زغلصخو من البات بجملة نمصوعتا بمولو زملكت من سراويت إرترا نهزب إرترا كقرب صنيحي بستفال على يدليت فتح حجيجن أنا كم زمسلني نتوم بقربا زفولتم أبتي منستر مكلخال زلو مغاترا زلوهم لو تخوم تزغلو كقبرو زغلو قراص النت وسيدم نايب حقي مغيرو كفطر زغلو إلى زعمن اللهم ببولكي وي ببجلة اتي
مصوعتا كقصل مغانو بزا قطامزي كقلصلكم ادلي مس كمزي تاساسير زخيت كمزي خبلو صنحكو بستفلاليو بمراخب بوزهان مس بزحات سبات نداول كمزي خنن نبزحات سبات زدولو ليون اب استفلالي اوان اب استعملني غزي كم صحفلمن كم زملسلمنون بزا قطامزي دقيمه خبلصو ادلي زغا نغزارزو عبي كريديتيو مغنياتو سبات تقديسهم ناباي ملختي سجدهم ايميل غيرهم بمسنجر بواتساب بفايبر موغا كامولا عالم مبزحتهم من كاب افريكان كاب ماكلاي مبراغن كاب ترحوق بوتانا انترنت زي بلون تليفون كي ترفي حقيقهم كارد غزيهم زدولون زراهبون بزحات دليت فتحي ارتراويان دك تبعتين دك رسيون كم زلو بزا قاطام زخغل زلي اذا كبريو اذا هانقوتا ناي حارنت هانقوتا ناي فتحي كساب كندي اب ارتراويان سفيرهم زلو استعذبكو غدايو كمزي سلازغونا خا ابرتينا هنسرح ناي بحقي قلفنا شت ابلنا كنسرح زكالنا كل نجر نهزب كنبركت بزا قاطامزي مبصعاهم زلنا كزخاخر ادلي اذا مبصعاها خنتو غبرو مخنا بفلا كم تقول غزي زبلو ابزي 2020 عامه مهرت ابز عامه زي قدنت حدا لوطي كمص كم زلوو نحنا نزلوط زي خنقلاطفوهم زلنا بزا قاطامزي دغيمه كزخاخركم ادلي مزيت حتى حج غيد نتايو مزحات قدوسات ارتراويان ابزي زبزح دارغا ابز حلفه اوانات قدمي 3 ورحي 4 ورحي اتحيزو بفلاي كحجي ابزناي مصوعتا ني جنرال فيليبوس ولي يوحنس الى اقرب يزلو بزحات ازي قريبو زلو اب يوتيوب اخول سلازي كونه ازي مدبات ازي ملخت ازي اوشتي ارترا متان كسمع بساتلايت تلفزيون كمحلالف ازي تمحلالفو دلها ملختها ناب ارساتن اسنان كسدمو نساتم كا تقبلهم ناب ارترا كمحلالفو زبل رئيتوتات ببزحي ابزنا حجي مصوعتنا جنرال فيليبوس ولي يوحنس ريالو ابزي قالون سبات بمسنجر زدول لي بزعبا زي قداي زي ايميل غيرمون بصحافو لي زي قداي زي اقداس سلازغونه زي صاوعي زي نحيلتات مكل خالط رايدو غنا بفلاي كاني ني جنرال فيليبوس ولي يوحنس زغبر زلو مصوعتا ازي اوشت ارترا خرس سلازلو اذن ابدغ دلوا ارساتن اسنان كم حلالفوهم زلون اما حلالفنون ادماعنت كم زلو اب اذني ناي كلهم عززتون كبصح سلازلو زبل ناي بحقي هاغراو زغنه ريتوتات نصحافكم كمسغنكم دلي بزا اغاطامزي كنغركم زلغا مبزحتو وي دارغا كله قبل مدبات علنا ميديا بقطتا بإرسات كم زمحالالف كبسركم دلي إرسات نمدبات علنا ميديا تقبلهم بقطتا بساتلايت كم زفنون نمولا علم زلو ارتراويانون كم زرقن كم زمعن بزاقات عمزخ قلتلكم دلي غبزل زغاني كامولو أفريقيا بفلاي كاب دوب أفريقيا كاب أنغولا كاب السودان إثيوبيا يوغندا كينيا كاب استفلالو خبابيتات كاب إرترا كاب ماكلاي مبرق كساب كاب إسرائيل كاب روحوق مبرقن كاب استفلالو بزعبا زي قدايزي ريتوتات كم زمسأني كقلصلكم دلي يكاتاتلوهم زلون بقطتاون اتي زكاتاتلو زلو ارس انتاي كم زخانون بمسنجرن بواتسابن بناي فيديو غيرمون يريني حدا اتزخي زلو كساب كنتي مخانو ابغل اوان اندحري قرب دونغي خم زلون يقولص ليم انا خا مستم زملكتم ناي ارسات بورد الزاراربلو كمزن كوينلو اذن فيدباك مصينلو يبلمو نساتهم كا نعو ابغمتاتيم بقطتا ملسم نتي فنو خمزه محلالفو بزاغات امزي
ክገልጸልኩም ደሊ እዚ አንታዩ አነ ኣብቲ ካብ ወርሕ ጉንበት ኣትሒዘ እቲ ጎስጓስ ናይ ዩቱብ ኣብ ዝጀመርኩሉ ግዜ ከምዚ ክብሎ ዝጸናሕኩ ኣብ ዝተፈላለዩ እዋን ኤርሳት ነቲ ዝፍኖ ዝነበረ ኣገዳስነቱ ተገንዚቦም ምሳይ ብኢሜይል ተጻሒፍና ኣብ መወዳእታውን እዚ መደባት እዚ ብኤርሳት ከማኸነ መሓላልፎ ዝብል ርእይቶ ኣለና ከመይ መስለካ ኢሎምኒ ኣብዚ ተጻሒፍና ብኢሜይል ፈቃደኛ ምዃነይን ኣዝዩ ኣገዳሲ ስራሕ ይስራሕ ከም ዘሎን ምስ ኤርሳት ብዝገበርናዮ ስምምዕ መሰረት ነፍሲ ወከፍ ብኣና ዝስደድ ኣብ ዝተፈላለዩ እዋን ናብ ኤርትራ ናብ ሙሉእ ዓለም ይኸይድ ከም ዘሎ ደጊሜ ክገልጸልኩም ደሊ ብቴሌቪዥን ኣሰና ኣይመሓላለፍን እዩ ቴሌቪዥን ኣሰና ክሳብ ሕጂ እዚ ብኣለና ሚድያ ዝፍኖ ዘሎ ናይ ዩቱብ ቻነል ከመሓላልፍዎ ኣይከኣሉን ከመሓላልፍዎ ከዓ ኣይደለዩን ስለምንታይ ከመሓላልፍዎ ዘይደለዩ ኣነ ዝፈልጦ ነገር የብለይን በዚአን ክልተ እዚአን ከምዚ ገይረ ክገልጸልኩም ደሊ እቲ ዓለም ሕጂ ግን በቲ መራኸቢ ብዙሃን ብዝቐለለ ብሓንቲ ክሊክ ናብ ሚልዮናት ህዝቢ ክሰዶ ትኽእለሉ መድረኽ ስለ ዘለና እቲ ኣብ ሙሉእ ዓለም ዘሎ ብፍላይ ኣብ ዲያስፖራ ዘሎ ህዝቢ ኤርትራ ብዩቱብ ብፌስቡክን ብካልእ መራኸቢታትን ብትዊተርን ይሪኦ ስለ ዘሎ እዚ ንገዛ ርእሱ ዓብይ ዝርግሐ ዘሎ ፈኖ ከም ዝኾነ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ደጋጊመ ክገልጸልኩም ደሊ ስለዚ ክቡራት ኤርትራውያን ከምኡውን ፈተውቲ ክሳብ ሕጂ እትህብዎ ዘለኹም ርእይቶን ለቦዋን ሓበሬታን ናይ ቃልሲ ኣገባባትን ካባኹም ብዙሕ ነገራት እመሃር ከም ዘለኹ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ክገልጸልኩም ደሊ ንዓይካ ከምዚ ኣቐዲሞ ዝበልክዎ ዓብይ ሞራል ዓብይ ሞሳ ኮይኑ ንቅድሚት ገጹ ክደፍኣኒ ከም ዝኽእል ኣጸቢቑ ስለ ዝኣምን ርእይቶኹም ለቦዋኹም ነቐፌታኹም ኩሉ ነገራት ናባና ክሰድዎን ከተመሓላልፍዎን ዝኾነ ይኹን ዘለና ጉድለት እውን ክትእርሙና ናይ ብሓቂ ድልዋት ምዃንና በዛ ኣጋጣሚ እዚ ደጋጊመ ክገልጾ ዝደሊ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንብሎ ምናልባት እቲ መደባት ኣለና ሚድያ ክጠቅም እኽእል እዩ ናብ ካልኦት እንተበፂሑን ከድምዕ እኽእል እዩ ዝብል ኣተሓሳስባን እምነትን እንተለኩም ከዓ ሳብስክራይብ ሼር ላይክ ኣብ ምግባር ኣይትሕመቑ ብዝተረፈ እቲ ርእይቶኹም ኣዝዩ የህብትመና ስለ ዝኾነ ርእይቶታትኩም ክንቅበል ድልዋት ኢና ኣብዚ ወዲ ኣለኹ ኣብዚ ቀረባ ብተመሳሳሊ ትሕዝቶ ክሳብ ንረኸብ ኣብ ዘለኹሞ ሰላም